وارجوكم قصوا الفيديو وصلوا له كلامي هذا. اسعد الشرعي، اسمعوا اسعد الشرعي وش يقول برك، اسمعوا معي. يا اخواني في الجزائر، يا اخواني في الجزائر، انا العبد الفقير اسعد الشرعي يمني، اعاهدكم الله، اسمعوها، اعاهدكم الله عهد يعني يسالني الله عليه يوم القيامه ان اكون مع الجزائر، ان اكون مع الجزائر قلبا وقالبا، وبكل ما اعطاني الله من قوه، وبكل ما املك من قنوات، وبكل ما املك من صوت، وبكل ما املك من منصات، وبكل ما املك من قوه، وبكل ذره في جسمي، ان اكون مع الجزائر في حاله تعرضت لاي محاوله للتقسيم او للتشطير او لزعزعه وحده الجزائر وسلام. من انت؟ انت شكون؟ من انت؟ وش دخلك؟ مروكي انت مغربي، عندك الجنسيه المغربيه يا اسعد الشرعي، عندك الجنسيه المغربيه؟ ما عندكش. زوجتك مغربيه؟ لا. تسكن في المغرب؟ لا. وش دخلك؟ اسعد الشرعي وش دخلك؟ هذه مشكله ما بين الجزائر والمغرب، جيران رانا متصارعين، يجي يوم الا ويجي يوم من الايام ويتلم الشمل ويتصالحوا. انت وش دخلك في اليمن؟ اش انشغل بشؤون بلدك؟ من تكون انت يا حشره حتى انت يا الرخيص تجي تقول للجزائريين، تقول لهم انا يا اتعهد امام الله ان ادعمكم. فوه بيك، ادعم روحك كلب، انت كلب، مش محتاجين الدعم تاعك. مازلت غير انت يا الزبله اللي نجيو حنايا الجزائريين نعتمدوا على كلب كيما انت. راح تلعب على روحك انت بالقنوات تاعك بالزبل تاعك، راح شوف اليمن تاعك شو صاير فيها، الجوع والحروب الاهليه والهم. تكلم على بلادك واضرب على بلادك، ما تحشمش تجي تاكل تسترزق من ارباح اليوتيوب وارباح الادسنس وارباح الفيسبوك على الازمه، تستثمر في الازمه ما بين الجزائر والمغرب. مش من حقك انك تتكلم في هذا الموضوع، بلع فمك. الجزائريين والمغاربه هما اولى بحل المشكله بيناتهم. واحد كيما انت يمني طار لليمن تاعك وانشغل باليمن تاعك. انت تهدد الجزائريين تقول لهم انا مستعد انني ندعمكم، ما تدعمناش، مش محتاجينك يا كلب، لا انت لا غيرك. الموضوع هذا اللي ما بين الجزائر والمغرب يتحل ما بين الجزائر والمغرب، ويتحل بقطيع الرقبه، مانيش عارف يتحل هذا المشكل، ما تدخلوش فيه انتم برك. قال لهم ما يحشمش، دار لهم فيديو ويتكلم ومصحح وجهه، قال لهم انا مستعد اعاهدكم امام الله. روح البس سروالك برك، البس سروالك، سقم سروالك وامسح الزبل اللي راه عندك، وروح تكلم نتاع الجزائر والمغرب. شلل فمك قبل ما تتكلم علينا انت. لا الجزائر محتاجاتك ولا المغرب محتاجك، في زوج ماناش محتاجينك، ما عنده ما دخلك فينا. هذه قضيه بيننا وبين المغاربه، احنا نحلوها. انايا عندي راني اعلامي جزائري، لما نتكلم في هذا الموضوع بعصبيه ضد المغرب لانني جزائري وعندي الحجه، عندي بطاقه الهويه نتاعي وال passeport تاعي جزائري، ودارس في الجامعات الجزائريه، وني عارف اش راني نقول بالضبط. سليمي لما يتكلم باسم المغرب والمغاربه فهذا حقه لانه مغربي. انا وياه نتضاربوا ونتصادموا، ما عنده ما دخلك. ابرنوس يخرج يسبنا يعايرنا كذا ونرجع له انا نسبه ونعايره. حرب عاديه، حرب اعلاميه ما بين بلدين كاينه علاقات دبلوماسيه متشنجه بيناتهم. بصح واحد كيما انت يمني داخل انني مستعد ان احل المشكل، ما تحلش المشكل تاعي. انت روح طير لليمن تاعك وتكلم على اليمن تاعك انت وصابر مشهور وهذا النخاس الرخاس هذو اللي معتمدين على اليوتيوب، تستعطفوا في المغاربه وتستعطفوا في الجزائريين، قاعدين يجوا يتفرجوكم يديروا les vues، يطلعوا les vues وتخلصوا عليهم دولارات. وراني هذا نداء للجزائريين والبوسبير ايضا في المغرب، ما تسمعوا لهمش. سبحان الله العظيم. يمني، يمني نكره، نكره، وزير دبلوماسي ماهوش دبلوماسي، استاذ جامعي ماهوش استاذ جامعي، لاعب كرة قدم ماهوش لاعب كرة قدم، متزوج بمغربية ولا جزائرية؟ لا لا مش متزوج بجزائرية مغربية، عنده تجارة في الجزائر ولا المغرب؟ ما عندوش تجارة في الجزائر والمغرب. وش قودك؟ سبحان الله، توصلونا الواحد حتى يعود يقول في الكلام اللي ما يتقالش. انت اخر واحد يتكلم علينا احنا والمغاربه. مشكل تاع الصحراء الغربيه ما عنده ما دخلك فيه. مشكل تاع الصحراء الغربيه يتحل اليوم، يتحل بغدوه، يتحل بعد غدوه. هذه قضيه تخص الجزائر والمغرب والصحراء الغربيه، ورانا متصارعين مع اسبانيا وفرنسا ومتصارعين حتى مع الكيان الصهيوني. يتحل هذا المشكل. يجي يوم من الايام يقعدوا القاده تاع الدول هذون في ثلاثه، يجمعوا مع بعضهم ويحلوا مشكلتهم. ندعم الجزائر، نستعد، اعاهد الله. ما محتاجين دعمك، لا انت لا غيرك. ما تدعموناش، يرحم والديك. اجبدوا رواحكم. الاخوه العرب، اجبدوا رواحكم، خلوها بيناتنا حنايا. بني عم، رانا متضاربين، رانا متصارعين. ما تسمعوا لهمش. راني نتكلم على الجزائريين والمغاربه. ما تسمعوا لهمش، ما تسمعوا لهمش، ما تعطوا لهمش وجه. يترفوا على ظهورنا. علاش يترفع على ظهري؟ علاش يدخل ثروه من الادسنس، من جوجل ادسنس، ومن الفيسبوك، ومن تيك توك، وما على باليش هذا البلاوي هذه؟ يترفع على ظهرنا واحد يمني عنده مجازر في بلاده وعنده المشاكل في. احكي على السعوديه، احكي بينك وبين، احكي، روح احكي في موضوعك، روح بعدنا يا اخوي، روح بعدنا. كش ما كاين جزائري يحكي على اليمن ولا مغربي راه يحكي على اليمن. ما راناش نحكوا على اليمن حنايا. اليمن راك انت يمني، ما على باليش الصفه نتاعك، لا دكتور ولا زبله. روح على مشاكلك في بلادك، احكي على بلادك يرحم والديك، احكي على فلسطين، هي اولى انك تحكي عليها. راك عربي، روح احكي على فلسطين، احكي على اليهود وفلسطين والمشاكل هذه. واش داك انت؟ قال لهم، وزاد قال لهم، ما حشمش، قال لهم والغدوه. هذا اليوم سب الجزائر في حلقه اللي شفتها انايا، سب الجزائر، وفي هذه الحلقه قال لهم غدوه سوف اجعل المغاربه ونحكي لهم على التطبيع. واش دخلك؟ واش دخلك في المغاربه؟ علاش تزعل المغاربه؟ نزعلهم انا المغاربه، خدمتي انا نزعلهم.